في رحلة عبر الزمن لواحدة من أعظم الحضارات التي مرت على كوكب الأرض، حضارة الفراعنة. أسرار وحكايات من الممكن أن تشاهدوها أو تسمعوا عنها لأول مرة. في الفيديو ده هنكشف عن أسرار غريبة ومدهشة عن الفراعنة، حاجات ممكن تكونوا عمركم ما سمعتوا عنها. استعدوا معانا ويلا لايك للفيديو وصلوا على النبي، ويلا بينا مع بعض نشوف أسرار من أسرار الفراعنة. أول سر هنتكلم عنه النهاردة هو التحنيط، اللي يعتبر من أهم إنجازات الفراعنة. الناس زمان كانت بتعتقد إن الفراعنة عندهم نوع من السحر أو القوى الخارقة اللي بتخلي جثثهم تبقى محفوظة بالشكل ده لآلاف السنين، لكن الحقيقة إنهم كانوا خبراء في علم الأحياء والكيمياء. كانوا بيستخدموا مواد زي النيوترون والزيوت الطبيعية علشان يجففوا الجثث ويمنعوا تحللها. لحد النهاردة العلماء مش قادرين يفهموا بالظبط ازاي الفراعنة كانوا قادرين يوصلوا للدقة دي في التحنيط. تاني شيء وهي الأهرامات، وبالذات الهرم الأكبر في الجيزة، بيفضل لغز محير لكل العلماء. ازاي المصريين القدماء قدروا ينقلوا الحجارة الضخمة دي ويضعوها بدقة فائقة بدون ما يكون عندهم أي تكنولوجيا حديثة. وفي نظريات كتير بتقول إن هم استخدموا طرق متقدمة جدا في البناء، لدرجة إن في ناس بتقول إنهم كان ممكن يكون عندهم تكنولوجيا متطورة أو حتى استعانوا بقوة غامضة. في نظرية بتقول إنهم كانوا بيستخدموا كمان الماء كعامل رئيسي في نقل الحجارة عن طريق قنوات خاصة. وتقدروا ترجعوا الفيديو، هيظهر معاكم في نهاية الفيديو اتكلمنا فيه عن الموضوع ده بالتفصيل. كلكم طبعا سمعتوا عن لعنة الفراعنة، وخصوصا لعنة الملك الشاب توت عنخ آمون. لما تم اكتشاف مقبرته في عام 1922، ناس كتير من اللي شاركوا في الاكتشاف ده ماتوا في ظروف غامضة وفي فترة قصيرة جدا. فهل فعلا في حاجة اسمها لعنة الفراعنة، ولا الموضوع كان ليه علاقة بحاجة علمية زي الفطريات السامة اللي كانت متخزنة جوه المقبرة؟ لما اكتشفوها الفطريات دي أدت إلى وفاة هؤلاء العلماء. الحقيقة لسه مش معروفة بالكامل، لكن اللي نعرفه إن الفراعنة كانوا بيستخدموا السحر والتعويذ لحماية مقابرهم من اللصوص والأعداء. طب هل تعلموا إن الفراعنة كانوا أول أصحاب اتفاقية سلام مكتوبة في التاريخ؟ دي كانت بين المصريين والحيثيين بعد معركة قادش الشهيرة. الاتفاقية دي مش بس حلت النزاع بين الطرفين، لكن كمان أسست لمفهوم السلام في العالم القديم. وده بيورينا إن الفراعنة مش بس كانوا ملوك حرب، لكنهم كمان كانوا دبلوماسيين بارعين. الفراعنة كمان كانوا بيعتبروا الطب نوع من أنواع السحر، وكانوا دايما بيخلطوا بين العلم والدين في ممارساتهم الطبية. الكهنة كانوا بيشتغلوا كأطباء، وكان عندهم علاجات لكل الأمراض تقريبا. كانوا بيستخدموا الأعشاب الطبيعية والعلاجات الروحانية وحتى الجراحة في بعض الحالات. في برديات مصرية قديمة زي بردية إدوين سميث اللي موجود فيها تفاصيل دقيقة عن عمليات جراحية للجمجمة والكسور، وكانوا متقدمين جدا في المجال الطبي لدرجة كبيرة جدا. كمان الكتابة الهيروغليفية مش مجرد رموز عادية، دي كانت بتعتبر وسيلة للتواصل مع الإله والكون. الفراعنة كانوا بيؤمنوا إن الكلمة المكتوبة عندها قوة حقيقية، لدرجة إنهم كانوا بيستخدموها في السحر والتعويذ. أي رمز كان دايما ليه معنى معين، وكانوا بيستخدموا الكتابة دي لحماية المقابر والملوك من الأرواح الشريرة. هنيجي بقى لأهم نقطة، اللي هي الأكل والشرب والاحتفالات الملكية. طبعا زي أيامنا الفراعنة كانوا بيعشقوا الأكل جدا، وده كان باين في الاحتفالات الملكية اللي كانوا بيعملوها. كانوا بيستوردوا الأكل من كل أنحاء العالم المعروف وقتها، زي التمر والزبيب والنبيذ من لبنان والزيتون من اليونان. في احتفالات كبيرة زي عيد الأوبت كانوا بيعملوا ولائم ضخمة بتستمر الأيام، وبياكلوا فيها أكلات نادرة وغريبة زي لحوم التماسيح والطيور الغريبة. الفن والموسيقى كان ليها دور كبير في حياة الفراعنة. كانوا بيستخدموا الموسيقى مش بس للترفيه، لكن كمان في الشعائر الدينية والاحتفالات. الآلات الموسيقية اللي زي الناي والطبول كانت جزء من حياتهم اليومية. الفن كان وسيلة للتعبير عن حياتهم، مش بس للرسم، لكن كمان في النحت والعمارة. تقدروا تشوفوا ده في المعابد والتماثيل الضخمة اللي موجودة لحد النهاردة. دي كانت شوية من الأسرار الغريبة والمثيرة
عن الفراعنة اللي ممكن تكونوا أول مرة تسمعوا عنها. طبعا حضارة الفراعنة لسه بتدهشنا بكميات من الأسرار اللي فيها، وفي كل يوم بنكتشف حاجات جديدة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك للفيديو واشتراك للقناة علشان يوصلكم كل جديد. بنشكركم جميعا ونشوفكم إن شاء الله في فيديوهات جاية كتير. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.